السلام عليكم، أزول فلاون. نتمنى فيديو تاع نهار اليوم يلقاكم كامل بخير وبصحة جيدة ان شاء الله. السلام la vidéo نواسا كنت فوق الصحة ونسمر مثل ان شاء الله. قبل ما نروحوا les vidéos تاع نهار اليوم، حبيت فقط نفكركم ما تنسونيش بال like للفيديو اذا اعجبكم الفيديو، وال partage مع الاصدقاء لكي تعم الفائدة. وقبل نعدي ثلا فيديو نواسا بغا كان كوني تسمكتيا ودينا ستوي ثري من like الفيديو ما عجبونا فيديو نواسا غن partager تيم دوكال وين وكني اتعوم الفايدة. نروحوا الان لفيديو تاع نهار اليوم. كما تشوفوا هنا في الصورة راح ندير لكم كسكس بالقرنينه، يجي بزاف بنين، ان شاء الله راح ينال اعجابكم. انا عديت ترى la vidéo نواسا كان ما توالي مدايا ساون تخدم سكسوس تغدي وتديا سدا بنينان العاليث، ان شاء الله هاون يعجب. نروحوا الان لطريقه التحضير والمقادير. نعدي ترى la méthode مكاد نخدم سكسوي واحد les ingrédients انو حوايج. هنايا عندي زوج ربطات تاع القرنينه، بعد ما غسلتها جيدا قطعتها الى قطع كما تشوفوا هنا في الصورة. حطيتها في الماء تطيب ولا في الكوكوطه باش تطيب. اذا حطيت لها شوية تاع الملح، راح نخليها باش تطيب. نعاود دايس سعر سنات مقنين نتغديو تسير داسك نيقوم كزما سوك دي مرسولين ريغ تسدو كامان خدمة شي الملاح جيغ تسو زخلت كوكوط. هذا يوحد سوجد المرقه. اذا هنا خيت رحت نوجد مرق تاع الكسكس. اذا هنا عندي طرف اللحم تاع الغنمي، عندي 4 ولا 5 مغارف اكل من الزيت، انا درت زيت الزيتون. اذا راح نقلي اللحم جيدا مع زيت الزيتون، ضفت له ايضا زوج سنينات تاع الثوم. ناوتي دايس مدايق كتكوكوط خدمة 4 تغمجاوين 5 تغمجاوين زيت وزمور ني غاس اكسومو غنمي راني غاس سنة تيشيرت نتسكرت قليغ تاكني قوام ولا دايا راني غاس سنة حبوين البصل râpé ناغ زيت نتدخل ال hachoir. اذا هنا خياتي ضفت ايضا زوج حبات تاع بصل رحيتهم في ال hachoir. اذا راح نقلي كلشي جيدا. عندي هنايا ايضا 3 ولا 4 حبات تاع زروديه قطعتهم الى قطع بهذا الشكل. نعاودي ديس ماذا اذا نصيغ 4 حبوين زروديه كيما خصني ندير مرسولنا كتسوي متى هذيك la vidéo. ادخلوا كلشي كني قوام. راني غاس زايد راني تحبويت نتوماتيش تمقرانت زداتك ال hachoir. ضفت هنا خياتي حبه كبيرة تاع طماطم رحيتها في ال hachoir. ضفت ايضا مغرف اكل من الطماطم مصبره. انا غاسي استمد عندي طوماطيش تبواط تغمجو طوماطيش تبواط. راني غاسدان فلفل زكواغ تغمجو الماكلة فلفل زكواغ. ضفت خياتي هنا مغرف اكل من فلفل عكري. ضفت ايضا هنايا شوية تاع القزبر. راني غاسي استمد القزبر يزضون. اذا نقلي كلشي جيدا، ادخلو كلشي كني قوام. نضيف ايضا الملح، كمية من الملح. راني غاسي السما دايدا غنكرا الملاح. ورجع كلشي هادي يقلوها كنيقوم. اذا نخلي كلشي يتقلى جيدا. اذا بعد ما يتقلى كلشي جيدا، هنا ضفت هذاك القرنينه بعد ما حطيتها في الماء تطيب. اذا صفيتها من الماء تاعها، ثم راح نحطها مع المرق. اذا انا طيبتها هنايا نصف طياب، راح نخليها تكمل مع المرق باش تطلق البنه تاعها. ناوتي دايس ماذا كي تغدي فتي سوغت تسوى غير كني 100% سوغت à moitié كان باش تكمل ثيوين دقلاسك دايز داخل la cocotte. ثورة دايا غسرنو غامان. اذا راح نمرق بالماء سخون. اذا خياتي هنا ضفت لها ماء سخون، مرقت بالماء سخون. اذا راح نغطيها. ونغلق عليها ونخليها تطيب. اذا نعاود دايست ما تجي تسو ريغاس ثافيمتي سيت كوكوطني اش جي غاتسو ثورا دايا حد سوجد سكسو داني دايا سكسوني سرداغ ثلاثة غادي فور خمرت كسكسوس باش غادي فور. اذا هنا خياتي عندي كمية من الكسكس ولا كيلو تاع الكسكس بعد ما غسلته جيدا، خليته في الماء ثم دهنته بشوية تاع الزيت، دهنت الزيت ثم ريخت السكسوس باش الصفوره دا يفورد فوروها من زوا. اذا هنا خياتي فورت الكسكس تاع المرة الاولى هنا، ثم حطيت له شوية تاع الملح، وراح نرطب الكسكس تاعي بالماء. نعاود ديس يسمى قمي غير تصفورة خمع الشطوح الملاح، ومن بعد خمع غسمن باش ترضماغ. اذا حطيت له كمية من الماء، كي تشوفوا الماء تخرج من تحت ولا من قاع الكسكاس، donc هذيك هي الكمية المناسبة للماء. ثم فرغت الكسكس تاعي في القصعه وخلطته بهذه الطريقة بالمغرف الخشبي باش نحلو جيدا. نعاود دا يسمى دايا ميس خدمة غامان عدن دوامان نلقى السكسوسني ولا غدا تسمى دايا c'est bon عدن دوامان نلقى السكسوسني سما راه دا الجفنه باش تلدي غاك نقومو كيس باش غادي سميض. وهنايا عاودت رجعت يفور للمرة الثانية دايا يسمى صفورة ويس سيني بردان كنا تواليمت. اذا هنا التفويره الثانية. وهنايا بعد ما طاب المرق تاعي في الاخير ضفت له كمية من الحميصه. اذا ان الحمص تاعي راه طاب حطيته في الاخير. نعاود دايس من كي الحمص راني غا كثوره دنكارو خاطر يوا سواغ كان مقبل. اذا هنا ضفت كمية من الحميصه بعد ما طابت. نضيف ايضا هنا كمية من الجريوات قطعتهم الى قطع، وكمية ايضا من اللفت. اذا عندي هنايا زوج حبات تاع جريوات قطعتهم الى قطع، وعندي ايضا زوج حبات تاع اللفت قطعتهم الى قطع. اذا اللفت راح يعطيها واحد البنه رائعة. نعاود دايست ماذا كرني غاسنات تحبوين ال courgettes كزماغ دي مرسولن، راني غاسنات سنات تحبوين اللفت كزماغ دي مرسولن. راني خدنا المرقاني جي خدنا ذون. ثورة ذا يسطلغ وكسومني ما إلا يوا تيدكساغ. اذا خياتي هنا راح نطلع على اللحم تاعي الا كان طاب راح نحيه. اذا هنا اللحم تاعي راه طايب. دايست مثلا كسومني وغنمي يوا تيدكساغ ثورة. اذا راح نحيه. نشوف ايضا الخضروات زروديه الى طابت. اذا نهاولك المرق تاعي بعد ما طاب نحيت هذاك اللحم. اذا الان راح نشوفوا الكسكس تاعنا واجد، كسكس بالقرنينه يجي بزاف بنين. نعاود دايست ماذا هاتنتو المرقاني ميثوا ثوا المرقاني كسا داك السمني دغني وا ثورا دايا دما سكسو ينو هنا الزيت وزمور سقي سكسو غي المرقه المرقاني نتغديوت. اذا هنا خياتي هاولك المرق تاعي بعد ما طاب، بعد ما نحيت هذاك اللحم تاع الغنمي. الان راح نوجد الكسكس تاعي ولا الطبق تاعي. اذا درت كمية من الكسكس بعد ما دهنتها بالزيت راح نمرق بالمرق تاع القرنينه. اذا صدقوني يجي بزاف بنين. نعاود دايست ما يفقدش كي يفقد بزاف د بنينان. اذا هاوليك الطبق تاعنا راه واجد. اذا كسكس بالقرنينه مع اللحم الغنمي. اذا صدقوني والله يجي بزاف بنين. واللحم تاني ايضا طاب زبدة، جا روعه، جا هايل.